السلام عليكم، اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم في احسن الظروف. وهاني جيت وهاني رجعت بعد واحد الغيبة ارتحيت فيها شويه. صراحة التفاعل ما كاينش البنات، كنضربوا تماره على الفيديوهات، ما كاينش ديك المشاهدة اللي على بالكم. الناس اليوتيوب راه كلهم عارفين المعاناة ديال الفيديوهات والتصوير والمونتاج، وفي الاخر كتجي المشاهده، كتجي حتى المشاهدة كتلقى داكشي غير قليل، ماشي شي حاجة اللي تستحق صراحة الله. على كل حال من بعد ما ارتحيت وعاود رجعت، حنا كنتلفوا الوقت في هذه القناة مرة مرة وصافي. كنا عند اواني شعيب انا والصديقه ديالي البارح، وهذا ودرت لكم واحد الجولة باش تشوفوا الجديد عنده. والاواني راه عطاهم الله، ولكن هو الاثمنه ديالو راه دائما الناس د كازا عارفينها مناسب. قلت لكم البنات الناس ديال كازا راه عارفين الاثمنه ديال اواني شعيب دائما ناقصه على السوق. صراحة شحال ما شريت حتى شي حاجة، راكم عارفين البنات مع هاد الغلاء هذا اللي كاين، كتقول اللهم الحاجة عندي باش نقضي ما كاين علاش. ولكن لقيت هاد المعينات هادو اللي شريت خديتهم ولقيتهم باثمنه مناسبة. لا عندك شي ضياف ولا راسك نيت في الطبيله ديال الشهر الكريم ان شاء الله، الله يبلغوا لينا ونحن في اتم الصحة والعافية، لا فاقدين ولا مفقودين. وبغيت نشاركهم معكم البنات ونقول لكم الاثمنه وقولوا لي نتوما واش اثمنه مناسبة ولا غير شي شوية وصافي. بسم الله على بركة الله. ها نتوما البنات غنوريكم ال pièce الاولى. هما ما كيتباعوش بال pièce، يعني كيتباعوا انا دابا نصور لكم ونوريكم. هذا شفتوا الالوان اللي فيه الكحل والبيض، ودايز ووسط منه واحد ال gris مفتوح، ودايز منه داك في وسط منه داك ال doré. شفتوها البنات؟ راه كبارين، راه غير الكاميرا ما عطياش حقه، راه كبار. هادو خديت منهم 5. هادو صغر منهم تا هما خديت منهم 5، صغر من هذاك الاولاني اللي وريتكم. شفتوا؟ تابعهم هذا البنات تا هما خديت منهم 5. هادو راه غارقين، شفتوا؟ هانتوما شفتوا غارقين، يعني pièce واعرة البنات. هادو تا هما 5. تابعهم هذا تا هو غارق، شفتوا؟ صغر تاني من هذا. وعاد البنات هذا هو الخامس، شفتوا؟ انا غادي نحطهم نوريكم كيفاش كيجيو واعطيوني رايكم. هكا البنات كيجيو، شفتوا؟ كي بحال دابا هما شنو كيبيعوا، ما كيبيعوش ال pièce. انا راه حيت جمعهم ليا، جمع ليا الكبار بوحديتهم والصغار بوحديتهم فاش دارهم في l'emballage. ما هما كيتباعوا هكا. فاش انايا عجبوني لقيتهم محطوطين هكا ومديورين في لاوين عليهم سكوتش، يعني 5 ديال الطباصل ب50 درهم. انا خديت 5 تقريبا ديال المجموعة ب250 درهم. واحد السيدة كانت حدايا بغات تاخذ غير هادو هكايا، هادو تا هما يتستعملوا بزاف، كانت بغات 6 من هادو، جمعاتهم ومشات تخلصهم في la caisse. قالوا ليها لا، ما كيبيعوش ال pièce، كيبيعوا ال service هكايا. 5 ديال هادو طبيصلات 50 درهم. انا حيت عندي الاكثرية البيض والكحل في المواعن ديالي، داكشي علاش خديتهم، لانه تقدر تحط معاهم البيض، تحط معاهم الكحل، وفيهم حتى داك ال doré حتى هو يا زوين. شفتوها البنات؟ ما عرفتش واش باين لكم مزيان ولا لا. شفتوا داكشي علاش عجبوني. ما راه والله العظيم شحال هادي ما خديت حتى شي حاجة، لانه كيف قلت لكم في الاول ديال الفيديو راه الوقت شي شوية غدا وكتصعب، غير لقيتهم وثمنهم مناسب. داكشي علاش البنات خديتهم. وقولوا لي نتوما واش الاثمنه مناسبة ولا غير شي شوية، حيت تقد تستعمل حتى دوك الطباصل بوحديتهم، تستعمل يعني ماشي بالضرورة تحطهم هكايا مجموعة، وان شاء الله ينفعوني في بزاف ديال الحوايج. وبقاو مع تتمة الفيديو باش تشوفوا الجديد عنده صراحه، اللي هو يلاه بادي في هذا ديالو، البنيات اللي عاد غيدخلوا للحياة الزوجية ولا الدراري واللي كيجهز الدويره ديالو. راه ما كاين ما احسن من اواني شعيب، الاثمنه عنده مناسبه، لا في الكيسان الماء ولا اتاي ولا هادشي ديال الطباصل، عنده زعما كلشي، عنده دوك الالات البانيني، عنده كلشي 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 يا البنات. نتمنى ان شاء الله نلقاكم في الفيديو الماجي وانتم في اتم الصحة والعافيه. خليت لكم الراحة وبسلامه عليكم.